في الموقع هكذا. Donc barrage تاع باب الزوار صافي واحد 4 minutes ولا 5 minutes حاجة ما تحركش. خرج. هيا صباح الخير عليكم. رانا في حي الموز les bananiers. 11 اكتوبر، المسيرة 34. راهم يخليو 16 يدخل Alger centre، mais 35 15 06 10 بويره ما يدخلش. قل جينا من اسرائيل، ما ناش جزائريين وما عندناش passeport جزائري وما عندناش جنسية جزائرية. سبحان الله، تستغرب يعني، نظام فاسد. هاي دوك نخبي التليفون وتشوفوا بعينيكم. يعني خبيتو تشوفوا كيفاش 16 يجوز و 15 35 بويرة بجاية ممنوع عليهم. شوف نحاول نصور ال maximum. هاي شوف هذا symbole 16 يتعدى، انا موراه 15 ما يخليونيش. جوز خويا جوز. ولا يحبسوني. شوفوا خاوتي، شوفوا نظام فاسد، يحبسوا في العباد sans pitié. هاي ان شاء الله نتمناو نجوزو. كيف حبسوني؟ ما خلوناش نجوز. 16 جاز. شوفوا يا ناس، شوفوا 16 جاز وحنا ما جهناش. شوفوا يا ناس، شوفوا كيف يجوزوا. شوفوا يا ناس، شوفوا. شتو خاطرش انا 15 و 35 دوك تشوفوا. غير 16 اللي يجوز. يعني نظام فاسد. ها ما كيف غلقوها من الجهة هذيك الاخرى. هاي كيف غلقوها. ودوك تشوف هذاك تاني 15. شوفوا مليح خويا. نظام فاسد. نقرب 15 كيما انايا. بربي شوفوا. شوفوا. دخلونا على باب الزوار.